بيت وحده تغسل اموال، هذا بيت واحد تغسل اموال، هاي سيارة وحده تغسل اموال. دابة هسه العيطه نادين الطائي تغسل اموال، هذا بيت وحده تغسل اموال. وطن ما عندها بوطنها، اني وطن بوطني ما عندي ولا حتى بالغربة. وهاي غرفة المعيشة بعدها ما كاملة، دي يشتغلون بيها، انتظروا النتائج النهائية. طبعا شكرا شركة معالم بغداد على هالشي الحلو والنازك والمرتب. خليكم ويانا. وهاي الغرفة الجميلة بعدها ما كاملة، انتظروا النتائج النهائية. اغسل اموال قاعدة على الكرسي 4 ساعات، اغسل اموال، عيوني رايحة، اغسل اموال، اغسل اموال. قسط الكلية، قسط الكلية ما اقدر ادفعه، مطلوبة 26. انهش بروحي نهش حتى اسدد القسط وما قاعدة الحق. بحياتي كلش ثمينة وأكثرها ذهب صراحة. كل ما يميل بي الوقت أروح على حلالي والله بعدين يعوضني. اغسل اموال، عرض سيارتي للبيع لان محتاجة. بالنسبة للسيارة، على مود أعطيكم كل الشغلات الموجودة بها. أولا وكالة، وارد خليجي، السعر قفل قفل قفل، ما بيها أي مجال، 26,000. هاي أنا خسرانة بيها، خلوا ببالكم، هاي من أقول لكم 26 أنا خسرانة بيها كلش هواية. اغسل اموال لان اقول لكم اكو هدف، هذا باب رزقي. وبعدين يسحبونه لهم، واجلف نظف، اجلف نظف، يلا وسخة نظفها، خلينا ندخلها نظيفة ونطلعها، نظف نظف.